والصلاة والسلام على رسول الله. عيد 5 جويلية، عيد الاستقلال والشباب. حنا الاستقلال هذا مازال ما شفناه، بصح نحكوا على الشباب. اذا تجي لك طاب جنانو، انا تجي لك راه حياته. المساغر كامل زوج سوجيات. ال sujet الاول على la grâce، طرقت la grâce ما طرقتش، بال délai sans délai، المساغر كاع في الحباس والشعب كاع يحوس على بلادو. هبلتنا منين؟ مشورة الرئيس، إصلاحات الرئيس، برنامج الرئيس، فخامة الرئيس، سكنة الرئيس، محلات الرئيس. عباد يزيد يقول لك نحينا الثقة في الوثيقة ودرناها في بوتفليقة. لا لا، أنا نشبه حالك مليح. سبحان بوتفليقة ولا إله إلا بوتفليقة ولا حول ولا قوة إلا بوتفليقة. كي يموت دير له صنم وعبدو. تمسخ. علاش عباد هي الحمقى اللي راكم تقولوا كي يموت بوتفليقة يخلى البلاد؟ علاش تخلى؟ لاخاطش هو ما دارش دولة مؤسسات، دار دولة أفراد. علاش هو راه ساركوزي كش ما صرا، دوك يروح اوباما كش ما يصرا في الامريكان، ما كاين والو. بصح كيموت بوتفليقه تخلى، كيموت موتوا معاه، موتوا موتوا كاع. هذا ال sujet الاول. وال sujet ال deuxième وشنو؟ المحارق اللي راكم تطردقوا فيهم الشعب، الناس في الصحراء مساكنه يموتوا من سخانه، يجي الثلج الشعب يموت، تجي سخانه الشعب يموت. غابت لك بوتفليقه تروح، غابت لك بمناسبة ذكرى 50 استقلال البلاد، الشعب الجزائري كامل معفى، ما يخلص l'électricité لا غاز لا ما مده عام. راح تجيب لي في الرقاصات نجوى كرم، اليسا، مريم فارس، الرقاصات كاع جبتهم، واللي تجيب في خاطرك مليار. عباك واش معناتها مليار؟ كي تخبي كل شهر مليون لازم تخدم 80 سنة و80 سنة و4 شهور باش تدير مليار. لا لا، في ليلة تديها. هيا وهادي يا بوتفليقه، امراة كانت تزني بني اسرائيل، خدمتها هذاك الشيء باغي غاضها كلب عطت له تشرب، ربي يدخلك للجنة. حنا كامل ما غضناكش، تطرطق في المحارق، طرطق المحارق معليش، خلينا نطلعوا عند ربي نتحاسبوا. انا هو يحيى يقول لك البلاد حاكمينها la mafia، واحد ما يحكي معاه. شحال la mafia؟ 1000، 2000، 3000، 4000. انت عندك جيش، علاك تشري في الطيارات والصواريخ و les MiG باش تقتلني؟ اقتلني، انا كرهت منك، مانيش حابب نعيش معاك، كرهتك. الشباب كاع كرهوك، خلاص كرهنا منك. حق الكلب ما عندنا في بلادنا، نحبوا ننبحوا كي الكلاب ما تخلوناش نديروا مظاهرات، تضربوا، تعرفوا غير تضربوا. ها في قالما البارح محرقوا البلديه، علاش حرقوها؟ ما كاش électricité، ما كاش الغاز والماء، ما كاش électricité والماء. في الصيف تقول له طفي ال climatiseur، تمسخر بينا في 50 سنة استقلال. ها واش من الاستقلال هذا اللي راك تحكي عليه؟ زيد عام وتطرطق المحارق، طرطق طرطق مليح، كمل هكاك. باش نقول لكم زيد غادتكم ورده عجوزه في عمر 73 سنة، الحق الاجل ماتت دخلت فوق الارض. وما غادكمش ديكا مساكن ولاد باب الواد داروا عليه تيفو في بولوغين ما خليتوش يدخل. وورده اللي ماتت في عمر المساغر تاع الفيسبوك كامل، على بالكم باللي ابتلينا بوزير خارجية غبي ما على بالوش كاع وراهي صاده. يرحم والديكم لوجه الله، اللي يعرف يخدم بالفوتوشوب يدير لنا كاش photo profil ولا نديروها photo couverture. علاش هو يصرى في بورما؟ ربي يفرج عليهم وعلى خوتنا في سوريا. يا بوتفليقه نتايا و les généraux اللي طلعتهم و les généraux اللي طلعوك والتوفيق وطرطاق ويحيى وكاع اللي راكم حاكمين في البلاد، بصح عليكم حاكمين في البلاد. غير روحوا جيبوها مع بن علي، سبحوا واستغفروا، ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله.